السلام عليكم. معاكم سيد محمد داود من قناة زيكو كينج 13. النهاردة تاني فيديو في سلسلة حكمة قصة وحكمة. قصة وحكمة هنقول فيها قصة وهندي عليها حكمة. لو انتم متابعيني من اول القناة هتعرفوا الموضوع ده كله. خلينا نبدأ. نجمة البحر. كانت الطفلة مع أبيها يمشيان على الشاطئ الرملي قرب بيتهما الساحلي، وكانت آثار العاصفة التي هبت ليلة أمس واضحة جدا، إذ الآلاف والآلاف من حيوانات نجمة البحر منتشرة على الشاطئ الذهبي، قد رمى بها الموج العاتي بعيدا عن المياه، بعض منها ميت وبعضها الآخر في رمقه الأخير. أخذت الطفلة بشكل جنوني بيدها الرقيقة إحدى نجمات البحر التي ما زالت حية، وأعادتها إلى البحر، واتجهت بعد ذلك نحو الأخرى ورمتها أيضا في البحر، وبقيت هكذا تعيد ما استطاعت إلى البحر، وهي تبكي شفقة على مئات الآلاف منها. بادرها أبوها قائلا: ابنتي العزيزة، لن تستطيعي فعل شيء، إن إنقاذ بعضها حتى لو كانت بالعشرات لن يغير شيئا من الواقع الأليم لهذه المأساة. استدارت البنت صوب أبيها وقالت بكل ثقة: قد لا يعني للعالم شيئا إنقاذي لهذه النجمة المسكينة، ولكنه يعني للنجمة نفسها الشيء الكثير، إنه يعني العمر كله والخلاص كله والدنيا كلها. الحكمة: أن توقد شمعة خير من أن نلعن الظلام. أن نوقد شمعة خير من أن نلعن الظلام. كانت هذه حكمة اليوم، نرجو أن تستمتعوا بالحلقة. إلى اللقاء.